من كل سوء وخناء وخلل أشكر وأشكر يجور سيدا بسر ولا يجور نهوي كيدا حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وساس الخرورا فخذ لازما لسي المخدمة مصليا على من خدما مرتديا كوني خديما أفنى ملتمسا من مالك أن ينفع بعد سير أن ينتفع جعل الله جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام المصطفى نظما مباركا يبنى أصحابا كام الذي قابل الأصحابا أرجوسة آمنة لله مع الكتاب ورسول الله الذين مدى الجالب والمراخب الذين مدى أحمد الخليل فرمتوبا الذين مدى الأحمد الخليل سميتها جالبة المراهب في عاجل كاجل لراغب خدم صرفت للمراد الخائلة مع سماعي بايت أو خائلة إن الله وملائكته يصلون على النبي عليه الصلاة والسلام صلوا عليه وسلم بربي وصادق والخالق وبيرك حمدك راجي من النبي صلى الله عليه وسلم آمين تفرج بقى سخي وفعل ما بيسري مور مصطفى فعل ما بيسري أبي خدي ما بيسري أبي فعل سيف رفعل سيخ رفعل يا أبو رجال بدو كون يوم خمام بامبا أنا صبي سيخ رفعل سيخ رفعل ما بيسري سيخ مصطفى فعل سيخ رفعل ما بيسري سيخ أبي خدي سيخ رفعل ما بيسري سيخ مورو كرنفعل سيخ رفعل يا خرس الخليفة الإمام بريا لا لا باخل دبل غير خمسما سيخ رفعل يدخلكم الوفاة بيوم القيامة تتابع الجنازة سيخ رفعل سنت لا ورنا أبدا بسات الشيخ بامبا محمدا سيخ رفعل بريا لكرمنا لا بجوخ لا ساين لا يفلت فلا